اللي دار النهارده في المؤتمر نتيجه او محصله تنسيقات تمت خلال الفتره الماضيه بيني وبين السيد وزير الري والسيد وزير البيئه، علشان يعني نفك الروتين اللي موجود اللي كان من نتيجته ان الموافقات بتقعد شهور وقد تصل الى سنين. نتيجه الدوره اللي معلش كانت بتستغرق وقت طويل قوي وبتبقى في اوقات مطالب خارج يعني خارج نطاق تشجيع وحوافز الاستثمار. فالحمد لله يعني التنسيقات السابقه للمؤتمر النهارده طلع بالنتائج بقى اللي هي فعلا تحقق اللامركزيه اللي كلنا انتوا بتسمعوا عنها كتير. النهارده فعلا حققنا اللامركزيه للحصول على الموافقات لاقامه المشروعات السياحيه في البحر الاحمر. ما هو أنا بقول لك أبرز التوصيات إن اتعملت لجنة إقليمية في محافظة البحر الأحمر، ودي هي الباكورة في اللامركزية في هذا المجال. اللجنة دي هي اللي هيبقى تعامل المستثمر معاها، يجي الديوان عام المحافظة يتقال له المطالب منك 1 2 3 4 اللي هي المستندات المطلوبة منه والدراسات اللي مطلوبة منه، تقدم ترسل إلى الهيئة العليا هنا في القاهرة خلال شهر يكون واخد الموافقة. نعرف اللي هيدور بين حضرتك وبين معالي الوزير في الاجتماع أبرز لا ده احنا هنناقش خطة الوزارة علشان ننفذ أسلوب حصد مياه السيول. في عندنا انا طلعت مركز إدارة الأزمات، طلعت لجان كتيرة عملت لي البحث الميداني مخرات السيول فين، سألنا البدو اللي موجودين وعرفنا كل الأماكن اللي ننشئ فيها سدود علشان تحمي الطرق وتحمي المنشآت. والحاجة التانية تنشأ بحيرات خلف هذه السدود، السيول وهي نازلة تبدأ السدود دي تحجزها والمية تروح على البحيرات. أهالينا البدو اللي موجودين في الوديان وفي الجبال يبدأوا يستفيدوا فيها في إقامة مزروعات أو الشرب لرؤوس الماشية اللي هم مربينها.